سلام البنات، اليوم جبت لكم معايا المشتريات اللي خديت من مراكش، وغادي نشارك معكم حتى ال gommage اللي كنصاوب في الدار والزيت المعجزة للشعر. بقاو معايا حتى الاخر باش تشوفوا شنو خديت وشنو كنستعمل في العناية ديالي. سلام البنات، واليوم كيف كنت قلت لكم شدينا طريق مع ديك 6 الصباح، 6:30، بقينا مع 5:30. ايوا وصلنا لكازا مع هذيك 10:30 بحال هكاك. المهم انا كاع قولوا 11 الا ربع، 11 كنت في داري. هو صافي ما نقولش لكم منين دخلت مع ديك الساعه، دوشت، انا دوشت الوليدات، ماشي 11 وانا واقفة حتى 1:30، عاد كملت الشقة كله، درت la machine الدور، طرفت الدار. المهم شقيت من 11 وانا واقفة حتى 1:30 عاد كملت. صافي ارتحيت شويه، تغدينا. ايوا صافي انا نتكا مع كنت عييت، راك عارفين الطريق والفياق بكري وجوج وليدات، العيا. بصراحة دازت خرجة زوينة، دازت سفيرة معتبرة، نتمنى ان شاء الله نعاودوها. بدلنا الجو. ايوا خصنا دابا نستعدوا ان شاء الله للفياق بكري عاوتاني. انا والله الا داك الفياق بكري كنخمم ليه كيفاش غندير. والله الا من دابا كل شي شهر انا كنقول ما عرفتش كي غندير مع هاد الفياق، حيت ما كنعش بكري وكنفيق مع بنتي مع ديك 5 الصباح ولا 6، واختي نعاود نفيق مع جنيد مع 7:30 عاد باش، حيت هو كيجي يتغدى في الدار، يعني غير خصني 11:30 ننزلها معايا ونعاود عاوتاني ننزلها مع 2:30. فهاد الوقيته ما عرفتش كي غندير معاها، يعني خصني ضروري نبدا ننزلها معايا، حيت هي ماشي من داك النوع اللي تخليها في الدار زعما تنزلي دقيقة وتطلعي، كنخاف على تخنق هي ولا شي حاجة. جنيد الصراحة ما كانش بحال هكا، تبارك الله عليه، هي ما تقدرش تخليها بوحدها. ودابا نمشي نوريكم داكشي اللي شريت انا مراكش، داكشي اللي جبت معايا. سلام البنات، اليوم جيت نشارك معاكم داكشي اللي خديت في السفيره ديالي ملي كنت في مراكش. المهم ما شريتش شي حاجات بزاف ولا شي حاجة واو، شريت داكشي عادي. نبداو بهاد الفرفاره حيت كان الصهد بزاف، هادي راه استعملتها يعني ملي كنت تما كانت الحرارة اصلا. قبل ما نمشيو كنت قلبت، لقيت باللي كاينه 43 في الحرارة. عرفتوا البنات هادي طرا ليا مع هاد الفرفاره؟ كنت كنبرد بها على راسي، وفي الاخر وهي تشد ليا في شعري، بقيت دايرة ليها فحال هكا كنقربها لوجهي، وما اصلا كان البرد وكنت حاله كان الشرجم ديال الطوموبيل محلول، يعني اصلا شعري كان يتطاير. وكملت بهادي، عرفتي، وداك الشعر كله تخشى ليا هنا، ومهم كلاتو الفرفاره كامل تنتف ليا. صافي هادي كديريها هنايا. شو راه اصلا شعري راه كيطيح بزاف، راه كنت قلت لكم في داك الفيديو ما عرفتش مناش. كديري هادي هنا الا بغيتها زعما تبقى واقفة. انا ما خديتش هادوك اللي كيتتناو، mais هادي راه كتبرد ديال بصح. هاد الكبار الصغيورين حتى هما كيبردوا، ولكن هادي فيها المفعول طالع. وهذا chargeur ديالها، وهذه ديك اللعيبة ديالها. خديت هاد ال gommage ديال عرق السوس، هذا صراحة اول مرة غنجربو، ريحته زوينة ولكن ما عرفتش كي داير. انا اصلا ال gommage ديال عرق السوس كنصايبو لراسي في الدار، وخديت هذا ريحته زوينة، هذا كيعجبني كل مرة كنعاود ناخذ. خديت هاد اللعيبة اللي كتلصق في الثلاجة ديال مراكش، هادي خديتها من مينيسو. هادي كل مرة كنت كنقول غناخدها، وكنت قلبت عليها في مينيسو هنا ديال مارينا، ما كنتش لقيتها، واش كانت سالت ليهم ولا ما عرفت. المهم شحال هادي وانا كنقول غناخدها، ولكن كنلقى design اخر، ما كنلقاش هادي ديال باربي. صافي ملي مشينا تما لقيتها، داير لها هادي 99 درهم. وهذا خداه جنيد، هذا رافق ليا عليه، بان ليه هذا ال porte-clés ديال السوارت، هو بان ليه فيه هاد الزواقات هنا وقال لك بغاة. وخديت هاد القنيضيرات هادو خديتهم للجمانه، خيره باقا صغيرة عليهم. ولكن ماشي مشكل، تتكبر ديك الساعة تلبسهم، زوينين. خديت هادي ليا انا. المهم ضروري من الباروك وصافي. هادي تا هي زوينه. خديت هادي تا هي، هاد القنيطرات، واخا راه الصيف ما بقى ليه والو يسالي، ولا في العشية هنا بعدا في كازا ولا كيتحرك البرد. صافي البنات، هادشي اللي خديت، وداكشي الاخر اللي تقديت من لي وكيكي دابا نوريه لكم من بعد. هادشي اللي كاين، حيت اصلا حنا فاش مشينا لجامع الفنا متساليناش بزاف فيه، كنا وصلنا ليه معطلين وصافي دغيا ضربنا فيه غير دوره خفيفه. يعني حتى هادشي اللي خديتو بالزربه. وصراحة كنت بغيت مازال ناخد، داك العام كنا مشينا، كنت صراحة ما عقلتش فين ديك البلاصة نيت كاينه في جامع الفنا، كنا خدينا منها الهريسه، واحد السوق عندهم تما كتدخلي في واحد الزنيقه، الهريسه، الحامض مصير، السمن، عندهم هادو زوينين بزاف. كنت باغا ناخذهم هما والنعناع وداك الشيء، ولكن كيف قلت لكم صافي كان الليل، صافي دغيا تسالينا، ضربنا دوره ومشينا في حالنا. ودابا غادي نوريكم ال gommage اللي قلت لكم كنصايب بوحدي ديال عرق السوس، بقاو معايا باش تشوفوه. البنات هاد القرعة ديال المرا من الداخل راه فحال درتي فيها الماء بارد كيبقى بارد. راه داكشي انا علاش شريتها، حيت مراكش كان سخون، الا درتي فيها الماء بارد كيبقى بارد، كيبقى لك النهار كله، درتيه بالليل كيدوز لك الليل كامل. يعني درتي فيها حاجة باردة كتبقى باردة، درتي فيها حاجة سخونة كتبقى سخونة. هادشي باش زوينين هاد القريعات. البنات راه في الفيديو ملي كنت في مينيسو، الا كنتو سمعتو جولين فاش كيقول لي ماما خدي لي لعبه، شوفوا شحال ديال اللعب عنده، شوف هادشي كامل عنده. وعاد باش واحد ال sac حتى هو دايرة تحت من الناموسيه، حيت انا مصايبه ليه داك الكادر الناموسيه ديال ال rangement، sac كامل جمع ليه فيه نونوسات. ملي كيعيا من هادشي اللي محطوط هنا كنجمعو ليه، كنصبن هاد النونوسات ونجمعهم ونعاود نجبد ليه الشيء الاخر. ومع ذلك ياك هادشي كامل، وكل شوية فيما نخرجوا تبان لي شي لعبه كيقول لك ماما بغيت لعبه، عاد خلي اللعاب اللي حط ليا في الصالون واللعاب اللي حط ليا حدا داك الماريو ديال صبابط اللي حدا التلفازه حتى هو حط ليا فوق منه اللعاب. يعني حنا خصنا كل خرجه ناخذ لعبه، ولكن في الاخر خديت ليها واحد ال porte-clés، راه غتكونوا شفتو مع المشتريات اللي كنت وريتكم نتوما وفراسكم. وفحال هادشي الصغير، هاد اللعيبات اللي صغار خاصني نحيدهم ليه، حيت ملي غتبدا اختو ان شاء الله كتحبو غتبدا تشدهم وديرهم ليا في فمها. وهاد الشيء كامل، هاد الشيء راه شحال من حاجة لحتها، شحال من حاجة كيهرسها، شحال من حاجة. المهم كاع عزيز عليه هو يبقى يكتشف دوك الاختراعات، كيشد اللعبة كيشدها كيفصلها باش كيبغي زعما يشوف شنو كاين وسط منها. ايوا شحال من حاجة تهرست، ومع ذلك راه مغرقنا باللعاب. البنات هذا هو اللي جبت معايا من مراكش ديال عرق السوس، وهذا gommage بالقهوة والكاكاو. هذا كنت كنديرو لوجهي، صراحة انا وجهي كنت كندير ليه بزاف اللعيبات بحال هادشي، كانوا كيوافقوني. الوقت فاش كنت في ورزازات، حيت تما هما معروفين بهذا الشيء، صراحة داكشي ديالهم زوين. كنت كنستعمل هذا نيت ديال القهوة والكاكاو، وواحد ديال التين الشوكي، هذاك واعر، هذاك ديال التين الشوكي. ولكن صراحة ما عرفتش انا واش هنا في كازا هادشي عندنا مبدل ولا مغشوش. المهم تما داكشي ديالهم هما كان زوين. انا كان حدايا واحد المحل، كل مرة كنت كنمشي ناخذ منه شي gommage، وكان كيصدق ليا، كيصفي، ما كيخليش لي وجهي يبقى ناشف. ولكن يعني ما كنتش كنستعمل غير les gommages، زعما غير les gommages ديالهم بوحدهم، كنت كندير داك ال gommage à cure، راه l'emballage ديالو في الاصفر، ولكن هذاك خصك تاخديه من شي parfumerie اللي غتكوني عارفه كيجيب داكشي original، يعني كيجيب داكشي ديال برا، حيت كاين شي وحدين كيبيعوا داكشي مغشوش. لا كنتي كتعرفي شي parfumerie كيجيب داكشي زوين، ولا عندكم شي واحد برا توصيوه à cure، ال gommage ديالو زوين، عرفتي كيحيد لك كاع دوك الخلايا الميته. وبعض المرات كنت كندير داك واحد ال gommage سميتو Evoluderm، فيه ربعة ديال زعما ربعة ديال الشكال، فيه ديال ال pêche، فيه ديال l'aloe vera، فيه ديال الارغان، الاخر ديال الكاريتي. هذا تا هو زوين، تا هو كنت كنديرو كيخلي الوجه نقي، ولكن صراحة هادو كاملين سيدهم هو Acure. وهاد Acure كديريه مرة مرة، ماشي ديال ديك جوج المرات في السيمانة ولا مرة في السيمانه، لا لا، مرة كاع في 20 يوم، وكيخلي لك وجهك منقي، زعما ما فيهش دوك الخلايا ولا les points noirs. انا جيت نوريكم واحد ال gommage وهذاك الزيت اللي كنت قلت لكم كنديرو لشعري. ال gommage هذا كديريه ملي كتبغي تعومي. كنحتاج فيه القهوه، كنحتاج فيه السنيده. هذا راه غديره هنايا، هذا زيت جونسون، ساد لي هذا الكريم ودرتو هنايا، زيت جونسون، gel douche، هذا اللي كنت شاركت معكم، خديته من Yves Rocher. شو القرعة معاكم قناع صرفه، رديتها بحال هكا. وهنا انا دايرة عرق السوس مطحون والسدر، وهذا هو الزيت اللي كنت قلت لكم. هذا راه ساله و باقي لي انا هاد جوج قريعات، انا غنحلهم باش نوريهم لكم. شفتوا البنات؟ ها هو زوين هذا الشعر، انا قلبت لكم هكا، شوفوا شوفوا، كيبان لكم التخا ديالو لتحت. شفتي التخا؟ راه هو كيبان شبعان عشوب هذا، ولكن دابا حيت انا مع الصباغه ما بقيتش كنديرو بزاف. هاي القرعة اللي كنديرها صافي سالات، باقي عندي هاد الجوج. انا ديما ملي كنت كنكومونديه من عندها كانت بعض المرات كدير برومو، المهم بعض المرات كدير ثلاثة القراعي مرة اربعه، انا الاغلبية كنت كناخذ ثلاثة بثلاثه. المهم هذا كتشقي به شعرك، كديريه في شعرك وكتبقاي تماسي وكتخليه واحد ساعة ساعتين في شعرك، ومن بعد كتدخلي تدوشي. انا كنت كندير حتى واحد سبراي كنصايبها فيها، كنطبخ هاد الماء اللي ديال السبراي، فيه قرنفل، الخزامه، اوراق السدر، اليازير، عود القرفه، اوراق سيدنا موسى. هادشي كله كنت كنطبخو، والبابونج حتى هو، وكنديرو في الرشاشه وكندرش به شعري. وفاش كنكون باغا نعوم كندير هاد الزيت هذا، كنخلطو مع هاد الزيت وشوية مع هاد السبراي اللي قلت لكم، كندير هادشي في الشبانيه، كنخلطو كندير معاهم السدر مطحون حتى هو كنديرو. ولكن كيف قلت لكم دابا مع الصباغه انا حبست هاد الوصفات، هذا دابا وليت كنديرو مرة مره. بنات، وراه هاد السيدة اللي كتصايب هاد الزيت راه ما عندها لا انستغرام لا، المهم ما عندها حتى شي page، عندها فقط النمرة ديال الواتساب. انا كنت متبعة واحد البنت في الانستغرام، فحال ماشي كدير اشهار، mais اي حاجة جربتها كتشاركها مع الناس، بحال اللي كندير معكم حتى انا. اي حاجة جربتها كانت زوينة راه كنقولها، كانت خايبة راه كنقولها. صافي بقيت مده وانا متبعاها، واحد النهار قلت اجي ناخذو. فاش قلت لها عطيني la page، قالت لي لا، السيدة راه ما عندها، حيت مرا كبيره، ما عندها la page لا والو، عندها غير النمرة ديال الواتساب. صافي كتعطيك نمرتها ديال الواتساب وكتخليك تواصلي معاها. الصراحة السيدة الله يعمرها دار. هنا راه درت القهوه، هاد القهوة مطبوخه، ديك القهوة اللي كتشريو من عند العطار ولا اللي كتكون في الباكيه، القهوة معصره زعما. بغيت نقول لكم من مورا ديك العصاره اللي كتبقى هي هذه كديري بها gommage. وراه هاد الجبانيه انا راه كنستعملها غير الوصفات ماشي الماكله، مخليها انا à part بوحدها غير ديال هادشي. هنا غنزيد السنيده، وغندير هنا كاين عرق السوس مطحون واوراق السدر حتى هما. كيبان لكم ياك؟ على حساب، المهم كديري انت الكمية اللي غاديه تكفيك. هنا كنزيد شوية ديال زيت جونسون. المهم راه كديروا اي زيت عندكم، ماشي بالضرورة زيت جونسون، انا هو اللي عندي هو اللي كنخدم به. كتقدري ديري زيت اللوز الحلو على حساب انتي شنو كتستعملي. ما بغيتيش كاع ديري اي زيت ماشي مشكل، ديري غير gel douche. وراه حتى اللي ما بغاش تخلط هاد المكونات كاملة ماشي مشكل، ما تخلطهاش، تقدري ديري غير القهوة مع bain douche صافي. لا عندك l'allergie ديال عرق سوس ولا ديال داكشي الاخر، ديري غير القهوة و gel douche. وهنا كنخلطوا هادشي بحال هكا. تبقاي تخلطي حتى كتنسجم هذيك المكونات مع بعضياتها. شوفوا البنات كيجي بحال هكا خاتر، عرفتي ريحته فنه، ريحته كيف كنقولوا دمار شامل. هنا كنكونوا صافي وجدنا ال gommage ديالنا، وراه ساهل هاد المكونات، راه اي بنت تقدر زعما كيكونوا متواجدين في الدار عندك، اي وحده تقدر تستعملهم وتشريهم. ايوا كنقول لكم بالصحة والراحة، والفيديو ديالنا غيكون سهل هنا. الا عجبكم الفيديو ما تنساونيش من like، subscribe، partage، والبنات اللي مازال ما دارتش abonner ديرها ليا. وشكرا.